نريد من هذا ما يساعدنا بس بواري 12 كيلومتر بواري يدخله بالقاع، يجي يسد مي مال عدنانيه ومال قحطانيه 40. الحين ماكو شيء، يعني عوائل جاي قاعد كهرباء ماكو، ويعني عيب حيايات انا ذابحنا بداخل بيتي. يعني صعبة هي عيشتنا، يعني حيل زحمه، يعني حيل حيل. يعني نريد من جنابكم، يعني شو خمسة مفقودين ماكو، استشهدوا راحوا واخذوا النسوان واطفال، جاي اثنين ثلاثة وقاعد ببيته، بيته واقع، والحكومة على اساس يسوون. يعني نريد انتم شوية، يعني احنا بصراحة هسه من ارجع البيت واقول الساعة 3 عندنا اجتماع مع الشعب، راح اقول لهم جاء منظمة الامم المتحدة راح يكيفون، بس بالواقع اذا ماكو شيء يعني حيل مشكلة. نريد من جنابكم اتعبوا معنا، مثل ما قال استاذ عامر مشروع مال عدنانيه، انا كنت عند قائم قائم مشروع مال خرباجار، مال الخرباجار يعني يكفي الباقي. مشروع مال عدنانيه جاهز، جاء من هذا العام سواها جهاز. ان شاء الله خير. الحمد لله. ما توصلنا.